لست وحدي أفتديها، كلنا اليوم فداها. نزلت في كل نفس وتمشت في دماها، فبها الأم تغنى وبها الوالد فاها، وبها الفن تجلى وبها العلم تباهى. كلما مر زمان زادها مدحا وجاها. لغة الأجداد هذه رفع الله لواها. يا مصر أنت القبلة العصماء، لك في القلوب محبة وصفاء. في الدهر أنت الشمس في عليائها، لا تعرفين الليل أنت ضياء. أنت الخليل لمن تباعد خله، أنت الأنيس وساحة الرفقاء. أنا البحر في أحشائه الضر كامن، فهل سأل الغواص عن صدفاتي. فيا ويحكم فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني، ومنكم وإن عز الدواء أساتي. يا لغة تسمو بالنسب، ما أجملك لغة العرب. فيك زهور فيك عطور، فيك تجلى قلبي نور. لغة القرآن يا شمس الهدى، صانك الرحمن من كيد العدد. هل على وجه ترى من لغة أحدثت في مسمع الدهر صدى، مثل ما أحدثت في عالم عنك لا يعلم شيئا أبدا. فتعاطاكي فتعاطاكي فأمسى عالم بك أفتى وتغنى وحدا. أنا التي نشأت في القمم، أنا الشموخ والإباء والشمم، أنا العطاء والسخاء والكرم، أنا التي أرفع راية القيم، أنا التي بروعتي يبتهج القلم، أنا التي ينطلق اللسان بي ويفرح النغم، أنا التي تغرد الأطيار بي ويهدر الحمام. فيك تاج فخري وانطلاق لساني، ومرور أيامي ودفء مكاني. لغة الجدود ودربنا نحو العلا، وتناغم الياقوت والمرجان. ما أجملك بين العرائس والذوات، يا كتابة نبي الهدى. ما أجملك بين اللغات، وفي 28 حرفة دونت شعري سطرا سطرا، وكتبت عن لغة الأبي، لغة الضاد، اللغة العربية.